الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله. النهارده هنبدأ الدرس الأول في الوحدة الأولى لتالتة إعدادي. سمي كده الله وصلي على الرسول ويلا بينا نبدأ. الدرس الأول عندنا اسمه حاصل الضرب الديكارتي. تعالى كده هفكرك بشوية حاجات ونمهد شوية حاجات هنحتاجها قدام. ده كان اسمه قوس مجموعة وده كان اسمه زوج مرتب. تعالى في قوس المجموعة كده، لو قلت لك مثلا قوس مجموعة فيه 1 و5، هل بيساوي قوس المجموعة اللي هو 5 و1؟ طبعا يا مستر بيساويه. ليه؟ لأن في قوس المجموعة لا يهم الترتيب، يعني ده هو ده. طب أنا لو جيت لك مثلا في زوج المرتب وقلت لك زوج المرتب للواحد و5، هل بيساوي زوج المرتب اللي هو 5 و1؟ لا طبعا لا يساوي، ده ما يساويش ده. طب تعالى افهمك ليه. لو احنا مثلا عندنا شبكه تربيعيه ماشي، دي السينات س شرطه صاد شرطه ماشي، ده الصفر نقطه الاصل 1 2 3 4 5. تعالى نمثل النقطه دي 1 و5، 1 و5 مثلا هنا، يبقى النقطه دي ايه؟ طب تعالى نمثل النقطه 5 و1، 5 و1، الواحد مثلا هنا، دي نقطة ودي نقطة تانية خالص. ليه؟ إن ده مسقط سيني وده مسقط صادي. المسقط الأولاني ده س ودي صاد، دي س ودي صاد، ده اسمه مسقط أول، وده اسمه مسقط تاني، وده نفس الكلام مسقط أول، وده مسقط تاني. طب ماشي، احنا هنا مسقط الأول لازم يساوي مسقط الاول، مسقط الثاني لازم يساوي مسقط الثاني، فعشان كده في الزوج المرتب لازم الترتيب. ماشي. طب تعالى بقى القاعده عامه، لو عندنا بيقول لك زوج مرتب س وصاد بيساوي زوج المرتب الف وب، يبقى المسقط الاول بيساوي المسقط الاول، يبقى الس بتساوي الالف والصاد بتساوي الب، يبقى اذا الس بتساوي الالف والصاد بتساوي الب، الاول بيساوي الاول والثاني بيساوي الثاني. ماشي. تعالى نساوي. بص بيقول لك اذا كان الف وب بيساوي 5 و8، فان الف بتساوي كام وب بتساوي كام؟ احنا قلنا اول بيساوي اول، ثاني بيساوي ثاني، الاول بيساوي الاول، يبقى الالف بيساوي الخمسه والب بيساوي الثمانيه. ده كده كان مثال بسيط. تعال نخش على مثال تاني. بيقول لك اذا كان الف ناقص 2 وب زائد 3 بيساوي 2 و5، عايز قيمه الالف وقيمه الب ولا اي حاجه، احنا هنساوي المسقط الاول بالاول والثاني بالثاني، يبقى الالف ناقص 2 دي هنساويها بالاثنين، يبقى الف ناقص 2 بتساوي الاثنين. دي معادله، افتكر الكلام ده لو كنت اتفرجت على الكورس التاسيسي الكلام ده كان موجود فيه. ماشي. احنا عايزين قيمه الالف، هنعمل ايه؟ هنودي دي الناحيه الثانيه بعكس الاشاره، يبقى الف بيساوي 2 زائد 2، يبقى الالف بتساوي 4، يبقى كده جبنا قيمه الالف. طب عايزين قيمه الب، قيمه الب دي في المسقط الثاني بيساوي الثاني، يبقى ب زائد 3 بيساوي كام؟ الخمسه. ماشي. معادله نفس الكلام، هنودي الثلاثه دي الناحيه الثانيه بعكس الاشاره، يبقى 5 ناقص 3، يبقى ب بيساوي 5 ناقص 3، يبقى الب بيساوي الاثنين. يبقى احنا كده جبنا قيمه الالف ب4 وقيمه الب ب2. مثال برضه سهل وبسيط. تعالى على مثال ثالث وبيقول س تربيع ناقص 7 و26 بيساوي 2 وصاد تكعيب ناقص 1، ولا اي حاجه، احنا هناخد الاول نساويه بالاول والثاني نساويه بالثاني. الاول اللي هو ايه؟ س تربيع ناقص 7 نساويه بالايه؟ بالاثنين، يبقى س تربيع ناقص 7 بيساوي الاثنين. طب ماشي، معادله ولا مش معادله؟ معادله. هنودي سالب 7 دي الناحيه الثانيه بعكس الاشاره، يبقى س تربيع بيساوي 2 زائد 7، يبقى الس تربيع بيساوي 9. طب ماشي، احنا عايزين قيمه السين، يعني عايزين نمشي التربيع. كنا بنمشي التربيع ازاي؟ بالجذر، يبقى السين هتساوي جذر 9، يبقى السين هتساوي، خد بالك ما تقولش 3، لما بنيجي نطير جذر بنقول موجب او سالب 3، يبقى موجب او سالب 3، يبقى كده السين بكام؟ بموجب او سالب 3، يبقى نكتب هنا موجب او سالب 3. ناخد المسقط الثاني نساويه بالثاني، ال 26 بتساوي صاد تكعيب ناقص 1. ماشي. ثانية واحدة نعمل كده بقى، خلصنا دي خلاص.
ماشي، يبقى صاد تكعيب ناقص 1 بيساوي ال 26. يبقى الصاد تكعيب بتساوي، هنودي الواحد ده الناحية التانية بعكس الإشارة، يبقى 26 زائد 1. يبقى الصاد تكعيب بتساوي 27. هنطير التكعيب ازاي؟ بالجذر التكعيبي، ده بنعمله على الآلة بالجذر التكعيبي. كام في كام في كام يدينا 27؟ لو انت دماغك شغال حلو في الحساب، 3 في 3 في 3. يبقى الجذر التكعيبي لل 27 بيساوي 3، يبقى قيمة الصاد بتساوي 3. كده جبنا السين بموجب أو سالب 3 والصاد ب 3. ماشي، تعالى لمثال رابع معانا. بيقول لك س ناقص 1 و11 بيساوي 8 صاد زائد 3، ولا أي حاجة، نفس الكلام. هو بيقول لك فإن على الأم المطلوب، مش عايز أبص على المطلوب، أنا أجيب الأول الحاجات اللي أنا عايزها، السين والصاد، حاجات اللي أنا عايز أجيب كده حلوياته كلها، وبعدين أبقى أفكر في المطلوب. ماشي، تعال أول نجيب السين والصاد. المسقط الأول نساويه بالأول، أنا حفظت الكلام يا مستر خلاص. يبقى س ناقص 1 بيساوي 8، هودي الواحد الناحية التانية بعكس الإشارة، يبقى 8 زائد 1. أنا مش هكتب بقى خلاص، أنا نسيت. يبقى 8 زائد 1، يبقى السين بتساوي 9. كده جبنا قيمة السين. تعال نجيب قيمة الصاد. الصاد زائد 3 بيساوي الإيه؟ ال 11. صاد زائد 3 بيساوي ال 11. التلاتة دي هتروح الناحية التانية بعكس الإشارة، يبقى صاد بتساوي 11 ناقص 3، يبقى صاد بتساوي كام؟ 8. طب ماشي، جبت السين بتاعتي، جبت الصاد بتاعتي، يلا بينا بقى نشوف المطلوب. أنا كده خلصت المسألة. ماشي، هو بيقول لنا إيه؟ عايز الجذر للسين زائد 2 صاد. طب ماشي، جذر السين بكام؟ ب9 زائد الاتنين تنزل زي ما هي في دي، كده معناها ان مفيش حاجه بينهم، معناها ان في الصاد بايه؟ ب8. ماشي، 2 في 8 ب 16، 16 و9 25، يبقى جذر 25. جذر 25 بيساوي 5، يبقى القيمه دي كلها بتساوي 5. تعالى المثال الاخير معانا وبيقول لنا 2 ناقص س و8 بيساوي 5 س زائد ص. عايز قيمة السين وقيمة الصاد، دي حاجة طبيعية معانا ولا أي حاجة، كل اللي احنا عملناه ده نفس الكلام. ماشي، طب أنا عايزك توقف الفيديو وتحلها كده وبعدين تشغل وتشوف إيه حليت صح ولا غلط. تعالى بيقول لك إيه؟ الأول بيساوي الأول ده كله، معلش، بيساوي الأول. 2 ناقص س بيساوي إيه؟ بيساوي 5. دي ناقص. ماشي، هنودي الاثنين الناحيه الثانيه بعكس الاشاره، السالب ينزل زي ما هو، اوعى تنساه، يبقى سالب س بيساوي 5 ناقص 2، يبقى سالب س بيساوي 5 ناقص 2 3. عشان تخلص من السالب ده تقسم عليه، يعني اقسم على الكام؟ على السالب 1. لما نقسم هنا على السالب 1 وهنا على السالب 1، ده طار مع السالب، يبقى الس بتساوي ايه؟ سالب 3. كده احنا جبنا قيمة السين. تعالى بقى نجيب قيمة الصاد. هو بيقول لك هنا 8 وس زائد صاد، تاني بيساوي تاني 8 وس زائد صاد. افتكر احنا جبنا قيمة السين، يبقى انت مش هتعرف تجيب ده غير لما تجيب ده. تعالى، يبقى 8 بيساوي، شيل بقى السين وحط مكانها سالب 3 زائد الصاد. ماشي، هنودي السالب 3 دي الناحية التانية بعكس الإشارة، يبقى صاد بتساوي 8 زائد 3، يبقى الصاد بتساوي 11. كده احنا جبنا قيمة السين وقيمة الصاد، وده كده بالنسبة للجزء التمهيدي والحاجات اللي انا كنت عايز افكرك بيها. تعال بقى لموضوعنا الاساسي وهو بيتكلم عن عناصر الضرب الديكارتي. الاول هم ليه سموه ضرب ديكارتي؟ عشان اللي عمله عالم اسمه ديكارت. هو احنا في الاساس لما بنيجي نضرب مثلا 2 في 3 يدينا 6، طبيعي، ماشي. طب احنا لو ضربنا مجموعة 2 في مجموعة 3، ما فيهاش كلام يا مستر، مجموعة 6، الله ينور عليك، ساعتها هتاخد 0. الكلام ده غلط. ديكارت بقى ما قالش كده. ديكارت قال ايه؟ هتضرب مجموعة في مجموعة هتطلع لك زوج مرتب. يعني لما نيجي نضرب مجموعة 2 في مجموعة 3 هتقوم مطلع لنا كده مجموعة، نفتح قوس مجموعة وجواه زوج مرتب في مسقط س ومسقط ص. مسقط السين اللي هو قوس المجموعة الأول هيبقى 2 و3، مسقط الصاد قوس المجموعة التاني يبقى المجموعة 2 في مجموعة 3 هتطلعنا زوج مرتب 2 و3. طب المجموعة 6 في مجموعة 6 هتطلع لنا زوج مرتب، نفتح قوس مجموعة زوج مرتب فيه 6 و6 ونقفل قوس المجموعة. طب ماشي،
دلوقتي بقول لك المجموع واحد في المجموعة 2 و3. هناخد الواحد ده مرة مع الاثنين ومرة مع الثلاثة، يبقى نفتح قوس مجموعة فيه زوج مرتب 1 و2 وزوج مرتب تاني 1 و3. يبقى انت لما تيجي تضرب ضرب ديكارت تاخد الاول مع الاول مع الثالث، تاخد مسقط صيني مع مسقط صادي، مسقط صيني مع مسقط صادي. تعالى مثلا هنا هتاخد الثلاثه دي، بيقول لك المجموعه 3 و4 في المجموعه 5 و6، هتاخد الثلاثه دي مره مع الخمسه ومره مع السته، والاربعه دي مره مع الخمسه ومره مع السته. يبقى هنفتح قوس مجموعه، نفتح زوج مرتب 3 و5 و3 و6 و4 و5 و4 و6. طلعت لنا 4 ازواج مرتبه. ماشي، تعالى بقى، هو هنا انت هتقولها س في ص. ديكارت بقى ما قالهاش كده، ديكارت قالها س ضرب ص، س ضرب ص ضرب. قال لك ايه ديكارت؟ قال لك مجموعه جميع الازواج المرتبه، مجموعه جميع الازواج المرتبه مسقطها الاول ينتمي لس، مسقطها الاول الس، والمسقط الثاني بينتمي لص. يعني المسقط الاول هينتمي للس اللي هي دي، والمسقط الثاني هينتمي للصاد اللي هي دي. طب ما تيجي كده نجرب ونشوف ايه الكلام. ماشي، معانا مثال اهو، بيقول لك ايه؟ س بتساوي المجموعه 2 و3، وص بتساوي المجموعه 3 و4 و5. ماشي، عايز س في ص وص في س وس تربيع والكلام ده هفهمه لك بعدين. بص، تعال اول س في ص، هي فين س؟ اهي، نكتب س 2 و3 في او ضرب، ديكارت قال عليها ضرب، احنا نقول في، نقول ضرب مش تفرق، اهم حاجه بس تكون عارف. ص تكتب 3 و4 و5. احنا قلنا لما بنيجي نضرب ضرب ديكارت بناخد مثلا الاول مع الاول والثاني والثالث، تمسك الاولاني ما تسيبوش، اوعى تحله غير لما تاخده هنا مره وهنا مره وهنا مره. ماشي، يبقى هنفتح قوس مجموعه في 2 و3، زوج مرتب 2 و3، وناخد برضو الاثنين، اوعى تسيبهم، الاثنين مع الاربعه، وخد الاثنين مع الخمسه. كده الاثنين خلصت. ماشي، تعال نمسك بقى الثلاثه مع الثلاثه، والثلاثه مع الاربعه، والثلاثة مع الخمسة. وكده انت ضربت س ضرب ص او س في ص. ماشي، تعالى هنا بيقول لك ص في س، العكس، خلي بالك هتفرق. ماشي، يبقى ناخد ص اللي هي 3 و4 و5 ضرب س اللي هي 2 و3. المرة دي هتاخد الثلاثة مرة مع الاثنين ومرة مع الثلاثة، والأربعة مرة مع الاثنين ومرة مع الثلاثة، والخمسة مرة مع الاثنين ومرة مع الثلاثة. الكلام ده هيساوي، نفتح قوس مجموعة ونفتح زوج مرتب 3 و2 و3 و3. خلصنا من الثلاثة، تعالى نمسك الأربعة، 4 و2 و4 و3. خلصنا من الأربعة، تعالى نمسك الخمسة، 5 و2 و5 و3. وكده نبقى خلصنا ص ضرب س. ماشي، تعال بيقول لك بقى هنا س تربيع، هي معناها ايه س تربيع؟ يعني س في س، س في س. ناخد الس دي اللي هي 2 و3 نضربها في نفس السين اللي هي ال2 وال3. هناخد الاثنين مره مع الاثنين دي ومره مع الثلاثه دي، والثلاثه دي مره مع الاثنين دي والثلاثه دي. ازاي؟ الاثنين اهي نمسكها، هتبقى 2 و2 و2 و3. خلصنا منها، تعال نمسك الثلاثه، هتبقى 3 و2 و3 و3. كده خلصنا منها. تعالى بقى هنا الكلام ده بيقول لك ن س في ص، ونون س تربيع، ونون ص تربيع. ايه بقى هي النون دي؟ النون دي عدد الازواج المرتبه اللي طلعت من ضرب س في ص. طب ماشي، تعالى هنا بيقول لك س في ص، هو احنا طلعنا كام زوج مرتب من س وص؟ تعالى عد معايا، ادي 1 2 3 4 5 6. يبقى ن س في ص بيساوي 6. طب ماشي، ن س تربيع
نون س تربيع، فين س تربيع اهي، طلعنا منها كام زوج مرتب؟ ادي 1 2 3 4، يبقى 4 ازواج. ممكن برضه نجيبها بطريقه اسهل، هي فين السين وفين الصاد؟ دي السين اهي فيها كام عنصر؟ 2، وفين الصاد؟ فيها 3. هو عايز نون س في صاد، هنا 2 اهي وهنا 3، اضرب 2 في 3 بيساوي 6. طب ماشي، النون س تربيع، هي فين السين تربيع دي؟ عباره عن ايه؟ س وسين، السين فيها كام عنصر؟ 2، وكمان س يعني 2، يعني 2 في 2، 2 في 2 بيساوي 4. طب ماشي، نص التربيع، احنا ما عملناش هنا صاد تربيع، بس تعالى نجيبها كده، هي الصاد فيها كام عنصر؟ 3، وصاد تربيع يعني صاد في صاد، يعني 3 في 3، 3 في 3 بيساوي 9. كده احنا جبنا نون س في صاد ونون س تربيع ونون صاد تربيع، يبقى نون اي حاجه دي معناها عدد الازواج المرتبه اللي طلعناها من الحاجه. ماشي، خد بالك خد بالك خد بالك، س في فا يدينا، اقول لك على حاجه، انا معايا مجموعه خاليه ما فيهاش اي حاجه، ضربتها في اي مجموعه هتديني مجموعه خاليه. انا اصلا هي مجموعه خاليه، زي مثلا اقول لك زي ايه؟ زي صفر في اي حاجه يدينا صفر، يبقى س في فا يدينا فاي. طب ماشي، نون س في فاي، عدد الازواج المرتبه اللي طلعت من حاصل ضرب دول. اوعى تقول لي فاي وانا لما عندي مجموعه خاليه هي فيها عناصر، عدد عناصرها ايه؟ صفر، مش فاي، عدد عناصرها عدد الازواج المرتبه، انا اسف، عدد الازواج المرتبه اللي طلعت منها صفر، احنا ما طلعناش ولا زوج مرتب، يبقى نون س في فاي بيساوي صفر. وكده نبقى خلصنا الجزء ده، هنخش دلوقتي على جزء تاني. عدد المثال معانا وبيقول اذا كان س بتساوي مجموعه 2 وسالب 1 وصاد بيساوي 4 وصفر. الحق ده مدينا كمان عين، وعين بيساوي 4 و5 وسالب 2. اول حاجه عايز س في صاد، تعال اول نمسك المطلوب الاول مالناش دعوه بالباقي. س في صاد، هي فين السين؟ السين اهي، تعال ناخدها هنا كده، 2 وسالب 1 في الصاد ب4 وصفر. الكلام ده هيساوي، قلنا هناخد العنصر الاولاني مره هنا ومره هنا، وناخد الثاني مره هنا ومره هنا، يبقى تعالى ناخد الاول، نمسك الاول الاثنين، نفتح زوج مرتب 2 و4 و2 وصفر. كده الاثنين خلصت معانا؟ خلصت معانا. ماشي، تعالى نمسك الايه؟ للسالب 1، سالب 1 و4 وسالب 1 وصفر. كده احنا جبنا س ضرب ص. كده احنا خلصنا كمان السالب 1، طلعت معانا كام زوج مرتب؟ 1 2 3 4. يبقى لو قال لك نون س ضرب ص بيساوي 4، ما اعرفش هتلغي. تعالى مش هبص المطلوب، مش عايز اشوف هو طالب مني نون ضرب س في ص ولا لا، احنا جبناها احنا كده بنعمل نفسينا. ماشي، تعالى نمسك المطلوب الثاني، بيقول لك ص في عين، هي فين الصاد؟ اهي، تعالى نكتب الصاد 4 وصفر ضرب العين، فين العين؟ 4 و5 وسالب 2، 4 و5 وسالب 2. الكلام ده هيساوي، تعال نمسك الاربعه مره هنا ومره هنا ومره هنا، يبقى الزوج المرتب الاولاني هيطلع 4 و4، الثاني الاربعه مره مع الخمسه، الاربعه مره مع السالب 2. كده احنا خدنا الاربعه مره هنا ومره هنا ومره هنا، يبقى خلصنا من الاربعه. تعال ناخد الصفر، الصفر مره مع الاربعه والصفر مره مع الخمسه والصفر مره مع السالب 2. كده خلصنا من الصفر، خلصنا من الصفر. كده احنا جبنا س ضرب عين. تعالى برضو نشوف نون س ضرب عين، انا اسف ص ضرب عين. تعالى نشوف نون ص ضرب عين بتساوي كام؟ احنا معانا دي 1 2 3 4 5 6، يبقى نون ص ضرب عين بيساوي 6. تعالى للسين تربيع، المطلوب الثالث بيقول لك عايز السين تربيع، هي فين السين؟ هي الاول يعني ايه س تربيع؟ يعني س في س، هي فين السين؟ ب 2 وسالب 1، يبقى 2 وسالب 1 في 2 وسالب 1. ماشي، الكلام ده هيساوي، ناخد المره الاثنين مره مع الاثنين ومره مع السالب 1، والسالب 1 مره مع الاثنين ومره مع السالب 1. تعالى نمسك الاثنين، 2 و2 و2 وسالب 1
كده خلصنا من الاثنين. تعال نمسك السالب واحد، سالب واحد واثنين وسالب واحد وسالب واحد، وكده نبقى خلاص. طب ن س تربيع بيساوي 1 2 3 4، يبقى ن س تربيع بيساوي 4. احنا قلنا ن س تربيع معناها يعني عدد الازواج اللي طلعت من س تربيع. ماشي. عايز ن عين ضرب س، هي فين عين ضرب س هنا؟ عين ضرب س هنا احنا ما جبناش. طب انا قلت لك على حركه نعملها لو عايز ن حاجه احنا ما جبناش اصلا. هي فين العين؟ العين اهي فيها كم عنصر؟ فيها 3 عناصر. وفين السين؟ السين اهي فيها كم عنصر؟ فيها عنصرين. يبقى ن عين ضرب س بيساوي 3 في 2 يدينا 6. يبقى من غير ما نحل نجيب العين ضرب س الاول ونشوف عدد الازواج والكلام ده كله، لا، احنا هنضرب عدد العناصر في عدد العناصر وهيدينا الناتج. طب ماشي، ن ص تربيع، واحنا جبنا الص تربيع؟ لا برضه ما جبناش الص تربيع. طب ص تربيع يعني معناها ايه؟ صاد في صاد، هي الصاد فيها كم عنصر؟ 2، يعني في 2 في 2 ب4، يبقى ن ص تربيع بيساوي 4. طب ن عين تربيع، احنا جبنا العين تربيع. ايه الشغلانه ده؟ مش مدينا اي حاجه خالص كده. طب ماشي، فين العين؟ العين اهي. ماشي، وعايز عين تربيع يعني عين في عين، يعني 3 في 3، 3 في 3 يدينا 9. تعالى كده المطلوب الاخير ده هو غريب شويه، بيقول لك مثل س ضرب ص بمخطط سهمي واخر بياني. يعني هو عايز يخططه بمره مخطط سهمي ومخطط بياني. المخطط السهمي بيبقى شكله بالمنظر ده، بيبقى عمودين، عمود للسين وعمود للصاد، ومكتوب في الارقام. السين في ايه؟ 2 وسالب 1، ادي الاثنين وادي السالب 1. ماشي. والصاد فيها 4 وصفر، ادي الاربعه وادي الصفر. طب ماشي، هو س ضرب ص، فين س ضرب ص؟ اهي. طلعنا منها ايه؟ 2 مع الاربعه، يبقى نوصل الاثنين بالاربعه، سهم رايح على كده. و2 مع الصفر، يبقى هنوصل سهم تاني من الاثنين رايح للصفر. وسالب 1 و4، هناخد سهم رايح من السالب 1 للاربعه. ومن السالب 1 للصفر هناخد سهم من السالب 1 للصفر. كده احنا عملنا المخطط السهمي. تعالى بقى نروح للمخطط البياني. ماشي. المخطط البياني بيبقى بالمنظر ده، السين على الافقي والصاد على الراسي. ماشي. واحنا معانا السين اصلا ايه؟ 2 وسالب 1. ماشي. فين الاثنين؟ الاثنين اهي، اجي عندها واطلع سهم من فوق. طب ماشي. وايه؟ والسالب 1، اجي عند السالب 1 واطلع سهم من فوق. خلصنا من السين؟ خلصنا من السين. فاضل الصاد. فين الصاد؟ الصاد اهي 4 وصفر، اجي عند الاربعه وامشي يمين، واجي عند الصفر وامشي يمين. ماشي. ايه اصلا الازواج المرتبه اللي طلعتها من س ضرب ص؟ اهي الازواج المرتبه 1 2 3 4، لا 2 و4، اجي عند الاثنين واطلع عند الاربعه، ادي اول زوج. ماشي. الزوج الثاني 2 وصفر، ادي الاثنين واطلع عند الصفر. حلو. طب الزوج الثالث سالب 1 و4، اروح عند السالب 1 واطلع الاربعه اهو. والزوج الاخير سالب 1 وصفر، اروح عند السالب 1 واطلع للصفر. وده كده يبقى المخطط البياني. تعال بقى كده نخش على شويه مسائل اكل. بيقول لك تعال اول هقول لك ملحوظه هامه. بيقول لك ايه؟ ن س في ص بتساوي ايه؟ ن س في ن ص. يعني انا قلت لك ن س في ن ص هي ن س في ص. ماشي. دي كده بالنسبه للملحوظه. تعال بقى ايه؟ نحل. بيقول لك اذا كان ن س بيساوي 2 ونون ص بيساوي 3، فان ن س في ص بيساوي 2 في 3، اللي هي ن س في ن ص. يبقى 2 في 3 بيساوي 6، يبقى ن س في ص بيساوي 6. على المثال رقم 2 بيقول لك اذا كان ن س بيساوي 5 ون س في ص بيساوي 25، فان ن ص، هو المره دي عايز ن ص، واحنا قلنا ان ن س في ص بيساوي ن س في ن ص، يبقى ن ص بيساوي ن س في ص على ن س، يبقى ن ص بيساوي ن س في ص على ن س، اللي هي بيساوي 25 على 5 بيساوي 5، يبقى ن ص بيساوي 5. عايز تتاكد من الحل اكتر واكتر، ن س في ن ص هي ن س في ص، 5 في 5 ب 25. كده احنا صح. ماشي. تعال مثلا رقم 3، اذا كان ن س تربيع بيساوي 9، فان ن س تربيع معناها ايه؟ ن س في ن س، يبقى كام في كام يدينا 9؟ 3 في 3، يبقى ن س بس بتساوي 3. بيقول لك اذا كان ن س بيساوي 2
ونون ص تربيع بيساوي 25. فإن نون س في ص هو الأول نون س في ص معناها نون س في نون ص. طب ماشي، أنا معايا نون س بيساوي 2. 2 فيه. أنا معايا نون ص، لا اوعى تقول 25، أنا معايا نون ص تربيع. طب النون ص بس كام في كام؟ نون ص تربيع الأول بيساوي إيه؟ نون ص في نون ص. كام في كام؟ يدينا 25 يعني 5. يبقى نون ص بتساوي 5. يبقى انا هحط مكان نون ص بيساوي 5. يبقى 2 في 5 بيساوي 10. يبقى النون س في ص بيساوي 10. ماشي، تعال نساوي رقم 5. اذا كان نون س بيساوي 2 ونون س في ص بيساوي 6 فان نون ص تربيع. ماشي، احنا الاول نجيب نون ص وبعدين نبقى نشوف حوار ايه نون ص تربيع ده. ماشي، نجيب نون ص ازاي؟ نون س في ص على نون س، يبقى نون ص بيساوي ده على ده، يعني 6 على الاتنين بيساوي 3. كده انا جبت النون ص. طب نون ص تربيع معناها ايه؟ نون ص في نون ص، يعني 3 في 3 بيساوي 9. ماشي، تعال نسأل رقم 6. يا رب تكون فاهمني. إذا كان س بيساوي مجموعة 3 و4 و5 وص بيساوي مجموعة 2 فإن نون س في ص. ماشي، الاول س في ص بقى احنا ناخد ده مره هنا ومره ده مره هنا وده مره هنا ونطلع ازواج مرتبه ونعدها. وليه ده كله؟ انا قلت لك على طريقه عد العناصر اللي هنا كام عنصر؟ 3. وعد العناصر اللي هنا كام عنصر؟ 1. يبقى نون س في ص يبقى 3 في 1 بيساوي 3. ولو عملت الكلام ده بازواج مرتبه وجيت تعد الازواج المرتبه هيطلع لك 3 ازواج مرتبه وجربها. اذا كان س بيساوي مجموعه 5 و7 ونون ص بيساوي 3 فقلنا نون س في ص. ماشي، وقلنا نون س في ص بتساوي نون س في نون ص. ماشي، الاول س فيها كام عنصر؟ 2. واصلا هو مدينا نون ص، يعني 2 في 3 بيساوي 6. تعال المثال الاخير بيقول لك اذا كان س بتساوي مجموعه 5 فان س تربيع بيساوي ايه؟ ونون س تربيع بيساوي ايه؟ تعال نجاوب الاول ايه؟ الس تربيع. الس تربيع يعني س في س، يبقى مجموعة 5 في مجموعة 5. قلنا حاصل ضرب ديكارت يعني هيطلع لنا زوج مرتب، هيبقى فيه زوج مرتب 5 و5. ده كده بالنسبة الس تربيع هيبقى قوس مجموعة فيه زوج مرتب 5 و5. ماشي، النون س تربيع بقى كم زوج مرتب دول؟ 1. ولو جينا حسبناها بالطريقه اللي انا بقول لك عليها هو في هنا كم عنصر؟ 1. 1 في 1 بيساوي 1 عشان هو عايز نون س تربيع مش نون س بس. ده كده بالنسبه لمسائل اكمل. كده نبقى خلصنا حصتنا النهارده ولسه فاضل جزء في الدرس حاصل الضرب الديكارتي وده ان شاء الله لسه هيبقى ينزل في فيديو جديد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.